البيبي تعا دوق. بسم الله. احكي. طيبة صح؟ yum yum yum. بدي اقول لكم انه القرنبيط اخذ الكفتة بطحينه على level تاني، لفوق لفوق لفوق. الزهرة وكمان حقطع بطاطا. اكيد اذا بتقلوهم اطيب، بس نحن هلا عم ننتبه على اكلنا، فرح اخلطهم مع بعض وحطهم بال air fryer، بس اكيد رح احط لهم زيت زيتون. كمية كبيرة بال air fryer، كل دقيقتين 3 5 دقائق افتحوا وحركوهم. بصل بدي اقطعهم جوانح. عندنا كفته رح نعملهم هيك طبات صغار. سمنه ونقلي الكفتة، القرنبيط والبطاطا سوا. حنزل فوقهم شرايح البصل، رح زيد القرنبيط والبطاطا. نسيت شيء كثير مهم، رح افتح هون بالنص دب فليفله حر. هاي ايده لاحمد عم بيعمل الرز، عم بيساعدني. صوص الطحينه صار لازم تكونوا حفظتوه: لبن، طحينه، ثوم، حامض، فلفل اسود وسماق. نحط صوص الطحينه فوقهم، سكرها تيغلوا مع بعض. تكمل الاكلة بلا الفجله. لك شكلهم شو حلو، سلم ايديك. والله شاطر احمد بالرز طلع.